السلام عليكم. هذا الفيديو الثاني بالنسبة للشيمي دو كورديناسيون، يعني من بعد الفيديو الأول اللي خدمنا فيه الكور، يعني ريزومي الكور. دابا غادي نشوفو دي زيكزيرسيس. بالنسبة للبروميير اكزيرسيس كيما كتلاحظو هنا عندنا واحد الكومبلكس ديال النيكل مع CL 4 2 موان. Donne le degré d'oxydation du nickel dans le complexe. Donne la configuration électronique du nickel. Donne les deux structures possibles pour ce complexe. Explique comment choisir entre les deux. Première question, degré d'oxydation. يعني كلكم عارفين كيفاش تحسبوا le degré d'oxydation. غادي نحاول ندير ثيرابي. عندي 4 fois 4 ديال ليغون fois la charge de l'égon moins 1 égale la charge moins le complexe. La charge de complexe هي moins 2. هذه هي الطريقة باش كنحسبو le degré d'oxydation. Donc x égale plus 2. La deuxième question, on a la configuration électronique. كلكم عارفين ديما la configuration électronique. تناخدو le couche de valence 4s2 3d8. Donner les deux structures possibles pour le complexe NaCl4. Le structure possible هادي بلا ما ندويو عليها، حنا نشوفوها في structure possible. عندنا في structure possible دوكا بروميير كا يكون عندنا ليغون الشون فيبل كما قلنا الشون فيبل او سبين في الكوير. رجعوا للكوير سيتادير لي زيليكترون سيليباتير. ها هي لا بروميير كا. عندي هنايا 3d8 4s0 4p0 كما كتلاحظوا عندي هنايا تنبقى نعمرو كاز نساليو 6 الكترون، عاد تنرجعو نعمرو الالكترون. عندي هنايا دي بسيلون، هنايا دي غاما. دي غاما ديما تتكون في لي دو كاز، و دي بسيلون كتكون في دي 3 كاز. عندنا لي ليغو 4 ليغون غنعمرو 4s0 غنعمرو 4p0. دونك 4 ليغون de Cl. Dans ce cas, on a NS, le magnétique de bord différent de 0, l'hybridation sp3, يعني tétraèdre. هذه هي le premier cas. Le deuxième cas تيكون عندنا ليغون à champ fort يعني bas spin, c'est-à-dire diamagnétique. هنايا عندنا paramagnétique، يعني عندنا جوج ديال لي زيليكترون سيليباتير. ها هي هنايا عفوا. هنايا دوزيام كا، هذا لو شون في فور، هاد الالكترون تيجي يترامبلاصا ليا هنا، كتولي عندي ما عنديش لي زيليكترون سيليباتير ديامagnétique، يعني لو ماغنيتيك دو بور ايكال زيرو. ليبريداسيون هي دي اس بي 2 يعني بلون كاري. هادو هما لي دو كا اللي عندنا. غنرجعو ليكزيرسيس. expliquer comment choisir entre les deux. يعني هاد ليكسبليكاسيون ديال لي شوا ديال لي ستركتير شنو مطلوب؟ يعني غادي تعرف لا جيومتري ديال لو كومبلكس. يعني عندنا في البروميير كا عندنا ليغون اشون فيبل، يعني لي زيلكترون سيليباتير عطاتنا البلون كاري، لا عفوا عطاتنا تيترايدريك، يعني حيت عندنا اس بي 3. ها هي هنايا عندنا لي زيلكترون سيليباتير يعني بارامagnétique. هي كما كتلاحظوا هنايا لي دو شوا، الاول الثاني. ولا دوزيام كا عندنا ليغون اشون فور magnétique de bord égale à 0, c'est-à-dire il n'y a pas des électrons célibataires. L'hybridation plan carré DSP2 diamagnétique plan carré. هادو هما لي دو شوا اللي طالبين. دابا غادي نشوفو دوزيام اكسرسيس.
Le deuxième exercice يقول لنا on considère le complexe cobalt Cl6 la charge totale 3 moins. Première question, sachant que le cobalt Z égale 27 et que Cl- est un léguant de champ faible, يعني de champ faible غيكونوا paramagnétique, donner la structure électronique du complexe et représentant le diagramme énergétique des orbitales D selon le modèle de champ cristallin. يعني راك شفنا لو موديل دو champ cristallin في الكور كيفاش تنديرو le diagramme énergétique des orbitales D est-il paramagnétique ou diamagnétique. يعني راه غير من سميتو من خلال ليغو غادي نعرفو واش paramagnétique ou diamagnétique. غادي نمشيو étape par étape. Première question, يقولك donner la structure électronique. كما كتلاحظوا la structure électronique ها هي D. كناخدو ديما لا كوش دو فالونس 4D2 3D7 avec هنايا degré d'oxydation كيفاش تحسب هي X ديال D X ديال الكوبالت عفوا بليس 6 فوا موان زه يقال موان 3 6 ترجع زيرو اخرى كتولي لينا بليس 3 دونك لو دوغري دوكسيداسيون دو كوبالت بليس 3 يعني غادي تزيد 3 ديال لي زيليكترون يعني غادي يفقد 3 ديال لي زيليكترون يعني حيت كون كانت عندنا 3 مواه غادي يكتسب يعني دابا عندنا 3 بليس يعني فقد كما كتلاحظوا هنايا ها هو فقد 3 ديال لي زيليكترون بقاو عندي 4s 0 3d. دابا غادي ندوزو دوزيام كيسيون diagramme d'énergie des orbitales D. Le diagramme d'énergie des orbitales D selon le mode de champ cristallin هاهي عندنا ديما كنرسمو لا كورف ديالنا ديال لينيرجي. عندي هنايا لي زيون ليبر بشحال عندي سي électrons عندي 1 2 3 4 5 6 électrons. تنرسمو ديما دي اكس y دي y زائد دي اكس زد. هنايا دي زد او كاري و دي اكس او كاري موان y او كاري. ديما تنديرو هادو ديال لينيرجي. هنايا عندي دي غاما و دي ابسيلون. هنايا الشون دو ليغون فيبل. الشون دو ليغو فيبل سيتادير غتحط الكترون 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 عاد ترجع تعمر الكترون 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 الكترون. وكون كان كون كان عندي هنايا الشون دو ليغو فور غتدير الكترون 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 وغادي ترجع تعمر الكترون الكترون وغتحبس غا هنا غيكون عندك غا الكترون سيليباتير. دابا هنا عندك 4 الكترون سيليباتير. La deuxième question est para ou diamagnétique. يعني واش هاد الكومبلكس بارامagnétique ou diamagnétique. غادي نشوفو dernière question. Puisque Cl- est un léguant à champ faible, عندي لو ليغو à champ faible donc ديما او سبين. عندي لو ليغو à champ fort تكون عندي با سبين. غادي نحسبو لو مانيتيك دو بور. هاديك هي لا غولاسيون لا راسين دو ان سكالير ان بليس 2. عندي 4 الكترون سيليباتير كيما شفتو هنايا هي 4 الكترون سيليباتير يعني ان هو عدد ديال لي زيليكترون سيليباتير. 4 4 4 fois 4 16 plus 2 fois 2 يعني هنايا 4 fois 6 24 différentes zéros. Donc c'est un complexe paramagnétique. différentes zéros باينة قلت لكم من الأول paramagnétique parce que خدامين في ليغو à champ faible. La question B. L'addition de l'éthyline diamine تنرمزو ليه ب ON هادي فايتة تحطات في l'examen de forme NH2 CH2 CH2 NH2 هذه هي لا فورم ديال EN
égale ان solution à cause هو هذا ديال هذا الكومبلكس de complexe rose يعني la complexe rose conduit à la formation de la deuxième complexe تندخلو مع هاد l'éthylène diamine عندو هنايا بليس la charge totale sachant que EN est un ligand à champ fort يعني عطاونا هاد الليغون هذا ها هو à champ fort هيا قالوا علينا donne la structure électronique ainsi obtenue ont repéré dans le diagramme énergétique et déduire ces petits magnétiques, ses propriétés magnétiques, déduire ses propriétés magnétiques, un changement observant un changement des propriétés optiques. يعني شنو مطلوب؟ غادي نحسبوا لا دوغري دوكسيداسيون، غادي نشوفوا لا ليغون النوع ديالو، غادي نديرو لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديجا عندنا درنا هذه الكوبالت، غادي نديرو الدياغرام انرجيتيك solution à cause donner la structure électronique ainsi obtenue. نشوفو solution B degré d'oxydation plus 3 كيما شفتو هنايا plus 3 ديال الكوبالت et l'éthylène diamine est un ligand bidenté. علاش بيدونتي؟ باسكو عندنا NH2 و N عنده دوبلي. رجعوا للكوا راه قلتها بان لي بيدونتي تيكون عندهم لو دوبلي ليبر. Delta I égale le champ fort imposé par éthylène diamine. Son champ fort يعني عندنا لو champ fort كما كتلاحظوا الدياغرام انرجيتيك هنايا كما تلاحظوا كما العاده عندي ديما خدامين في لوكتايدر. عندنا لو champ fort كما قبيله لو champ faible درنا الكترون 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 الكترون. دابا عندنا champ fort نعمرو هاد لاكاز هاد لاكاز هاد لاكاز تنرجعو نكومبليتيو البروميير كاز دوزيام كاز تروازيام كاز. Ion d'un champ dans un champ de ligand fort. Troisième question. Expliquez au moyen d'un formule développé plan comment s'effectue la coordination entre le métal et le ligand AN. Le ligand AN هو ligand bidenté parce que عندنا دوبلي ليبر دوبلي ليبر. عندنا لو كومبلكس هو لو ميتال هو هذا هو لو كومبلكس كامل. كما كتلاحظوا هنايا هاد لو دوبلي ليبر تيفورمي ليا ليزون مع الكوبالت وهنايا تيفورمي ليا ليزون مع الكوبالت. هنايا هذا هو هادي هي لا ستركتير ديال الكومبلكس. Quatrième question, représenter les différents stéréoisomères du complexe. يعني غنديرو لي زومير ديال هاد الكومبلكس. هادو هو لي زومير. عندنا لي زومير 6 لي زومير ترانس. كما كتلاحظوا هنايا عندي الكوبالت هنايا CL عندنا 2 CL و 2 ديال ليثيلين ديامين هما. هذه هي الكونفيغوراسيون. عندي هذه ميغوار ترجعوا لا شيمي اورغانيك لي ستيريوزومير كتلقاو كيفاش نديرو ستيريوزومير.
عندي هذه العكس ديالها هي ولات هنا، خلات نديرو بيرميتاسيون. غادي نشوفو ليكزيرسيس 5 في لا طروازيام فيديو ان شاء الله. متنساوش ديرو جيم للفيديو، ابوني للقناة، طلع شي اعلان كليكيو عليه، وشكرا لكم، الى اللقاء.